ملك ولا كل الملوك، تجلت فيه الأخلاق الحميدة، وعرف منذ طفولته بالشجاعة والكياسة والفطنة. شهدت له ميادين الكفاح بسداد البصيرة وبسلة الروح، وانبهرت به صالات السياسة بالدهاء والجسارة والإصرار، فتحببه وقلبه للناس وعدل بينهم فأحبوه واحترموه. لجأت إليه الشعوب العربية والإسلامية لصدق نواياه، واعتمدت عليه لثبات تأييده لهم. جاهد نفسه وانتصر على غرائزه وتواضع لبارئه، فاختاره الله شهيدا. إنه الملك فيصل بن عبد العزيز آل سعود، الذي يستذكره كل مواطن عربي في كل مرة تستصرخ القدس والأقصى أمة لا تسمع لنجدتها من الاحتلال الصهيوني. ملك القضية. منذ توليه زمام أمور الحكم في السعودية عام 1964 وحتى اغتياله عام 1975، عاصر أهم القضايا التي مرت بالوطن العربي، حيث كان له دور كبير في دعم القضايا العربية ومناصرتها بسلاح النفط، وبالأخص القضية الفلسطينية. مواقفه الشجاعة والمشرفة تشهد له بذلك، كيف لا؟ وهو الذي أمر بقطع إمدادات النفط لأمريكا والغرب لوقوفهم إلى جانب إسرائيل ودعمها بسلاح، ودعا العرب للجهاد لتحرير القدس من الصهاينة. عاد عن خطابه الشهير الذي قال فيه: إخواني، ماذا ننتظر؟ هل ننتظر الضمير العالمي؟ أين هو الضمير العالمي؟ إن القدس الشريف يناديكم ويستغيث بكم أيها الإخوة لتنقذوه من محنته ومما ابتلي به. فماذا يخيفنا؟ هل نخشى الموت؟ وهل هناك موتة أفضل وأكرم من أن يموت الإنسان مجاهدا في سبيل الله؟ أيها الإخوة المسلمون، نريدها قومة ونهضة إسلامية، لا تدخلها قومية ولا عنصرية ولا حزبية، إنما دعوة إسلامية، دعوة إلى الجهاد في سبيل الله، في سبيل ديننا وعقيدتنا، دفاعا عن مقدساتنا وحرماتنا. وأرجو الله سبحانه وتعالى أنه إذا كتب لي الموت أن يكتب لي الموت شهيدا في سبيله. وهو القائل أيضا: حين أتذكر حرمنا الشريف ومقدساتنا تنتهك وتستباح وتمثل فيها بالمخازي والمعاصي والانحلال الخلقي، فإني أدعو الله مخلصا إذا لم يكتب لنا الجهاد وتخليص هذه المقدسات ألا يبقيني لحظة واحدة على الحياة. موقف رجل شجاع. عندما علم الملك فيصل أن أمريكا أرسلت مساعدة لإسرائيل، أمر بقطع البترول عنها. هذا القرار أدى لخروج مظاهرات كبيرة في أمريكا، حيث وقف الناس في صفوف أمام محطات البترول وهتفوا: نريد البترول ولا نريد إسرائيل. حينها أرسلت أمريكا وزير خارجيتها هنري كيسنجر للقاء الملك وحل الأزمة، ليتفاجأ كيسنجر بجدية وصلابة موقف الملك فيصل، وبقوله الشهير له: نحن كنا ولا نزال بدوا، وكنا نعيش في الخيام، وغذاؤنا التمر والماء فقط، ونحن مستعدون للعودة إلى ما كنا عليه. أما أنتم الغربيون فهل تستطيعون أن تعيشوا بدون النفط؟ هذه إحدى المواقف الشجاعة للراحل الملك فيصل. نهاية، مع كل تعد وانتهاك يحدث للمسجد الأقصى، برأيك هل سنرى أحدا من الحكام العرب كالملك فيصل يتخذ موقفا شجاعا؟ شاركنا رأيك بتعليقات.